تحسبا لغياب اي لاعب خصك يكون عندك لاعب جاهز. فالحمد لله ان ديك التحضيرات كانت في القمه ديال التطلعات ديالنا. فالا غاب فابريس اللي عنده 10 ايام عنده ما نقولش كسر ولكن شبه كسر انفيسيو او نيفو ديال لا شوفي. دونك عنده 10 جور دو روبو. حداد ما بغيتش نغامر به لان لعبت واحد نص ساعه الوداد وحس بالام في الفخذ ديالو. ما بغيتش نغامر بلاعب شاب صغير المستقبل ديالو يقدر تكون واحد تمزق عضلي لان عنده كونتيزيون. نضاي نفس الشيء عنده حس بواحد الالم في الكبار ما بغيتش نغامر به. وانا ما يمكنش نغامر اي لاعب كيحس الام. تنقولوا اللاعبين الاخرين فرصه الاخرين. اليوم شفنا انور جيد للظهير الايسر. شفنا العيوط من امل فريق الامل ديال الفريق. ان شاء الله مفتوح كنحس بتمزق عضلي اخر مقابله ديال الكاس الان لا ريكوبيراسيون ديالها هو. دونك لوبجيكتيف باين عند الدفاع تلعب ادوار طليعيه مع اقحام عده عناصر شابه اللي تربحوها مع في غياب العناصر الرسميه. رغم اننا ديما تنقول ما عندناش 10 لاعبين رسميين، عندنا 20 لاعب اللي خصنا نصيروهم خلال اللقاءات. صحيح ان عندنا مقابله يوم الاربعاء ضد الفتح، يوم الاحد ضد اولمبيك خليقه، ويوم الاربعاء ضد بركان، ومن بعد نسافروا الى الرجاء. ولكن هذه فرصه لهاد اللاعبين باش يبلوروا المعارف ديالهم البدنيه التقنيه والتكتيكيه للفرق الكبرى، ولما لا ياخذوا الادوار اللي هما تيقلبوا عليها ان شاء الله. لعبنا شويه وراء اول مره في تاريخ الجريده لعبت بنفس المستوى ونفس التنقيط الشوط الاول مع الثاني والسنه الفارطه. فاحنا نشوف هذا النهج الان لا نتكلم ولا نفكر اصلا في الشامبيونز ليغ. رغم ان عندنا لاعبين اللي يقدروا يشاركوا، ولكن هذه الفرصه هذه اللي مازال تنظن بالنسبه لنا حنايا عندنا 2 مقابلات ناقصه، لعبنا 7 مقابلات. دونك هذا لو غاست ديال لي ماتش هو اللي غادي يعطي الثقه لهاد اللاعبين ويعطيهم القوه اللي تنقلبوا عليها باش ان شاء الله في الميركاتو نلقاو راسنا جاهزين لا بدنيا ولا تقنيا. كما كتشوفوا انا ما كنلعبش 10 اليوم لحد الساعه لعبت 16 لاعب اللي شاركات رسميه باش نوجد الخلف. الا كان شي بليسيور نعطيهم تجربه الدراري الصغار. دونك حنا جاهزين ان شاء الله لا البطوله ولا الكاس. نقدر نلعب دوز ايكيب اي سون بريت. داير درتها يوم مقابله ديال تطوان كان فريق ونهار بركان كان فريق اخر، واحد 2 ديال التغييرات. دونك الدراري سون بري. كان واحد الثقه بيناتنا والحمد لله كنغامروا شويه ولكن الله تيسهل. لا كيسيون اللي بزاف الناس تعرفوش ان التدريب هو اولا هو التقرب الى كوميونيكاسيون مع اللعابه. هادو انا ما كنحسبهمش لاعبين، كنحسبهم ولادي خوتي. دونك كنجالسوا تقريبا 6 ساعات في اليوم لان عندنا ساعتين تدريب في الصباح كنتغداو اونصومبل وكنضربوا في لابريميدي وانكور كنتعشاو اونصومبل. دونك تنعيش معاهم توت لا جورني. دونك انا بالنسبه لي انا جو في با جوندار معاهم، بالعكس ندير كمربي بحكم مهنتي الشريفه كاستاذ مربي. دونك سي دي جون كون ايديوك. انا بالنسبه لي انا اهم شيء هو التربيه. صحيح انهم تقلقوا كنا تقلقنا ولكن الحمد لله مع مكسب المسير سي عبد اللطيف كنشكرو بهذه المناسبه اللي قام واحد العمل جبار من جالس اللاعبين وحتى المناح ديال المقابله ديال الكاس وعدهم باش يصرف عليهم رغم اننا لم نفوز بهذه المقابله. دونك كان واحد الاجتهاد جماعي زياده على اننا الفريق عنده ان كوتش مونطال اللي توا جالس لاعب فرديا وجماعيا. دونك كل شيء شاب ليس عبد ربي فقط ولكن حتى الطاقم التقني. فاحنا كان لوبجيكتيف بريمورديال ديالنا هو نحيدوا اللاعبين من ديك النكسه وندخلوهم في البطوله. فالان توعدنا كنا اننا عندنا لي مويان مادام اننا لعبنا مع بركان لعبنا مع الرجاء لعبنا مع الوداد ما كناش ضعاف. دونك دخلنا في الدين ديال هاد اللاعبين هادو اننا يمكن نصارعوا مع الفرق الكبرى اللي لقات مشاكل معنا. دونك هذه سي ان بوان بوزيتيف اللي وصلنا ليها وكنتمنى بالضبط نصيروا هذا الايقاع اللي تراسينا مع الاخوان المكسب المسير. رغم ان السنه هذه مشاو 8 لاعب ماشي سهل 8 لاعب يمشيو لك وتبقى في نفس النهج ونفس. دونك كاين واحد لو طرافاي كوليكتيف تيراسو سي عبد اللطيف، كاين طاقم تقني طبي، كاين لو كوتش مونطال وبالطبع عبد ربي اللي كيشابوط هاد المسائل هادو. هذا الدور ديالي وان شاء الله الا بقينا في هذه الوتيره هذه تنظن اننا غنكون نتمنى نكونوا فريق اللي غادي يبارز هذه الفرق الكبرى اللي عندها التاريخ ديالها والجمهور ديالها وثقافه الالقاب. على الاقل نكونوا بينهم ان شاء الله. اللي كيعيد اللاعبين اللي مارسوا بما فرق الدرجه الاولى الوداد والرجاء فريق اللي مشاكس. فلهذا احترمنا بالطبع دخلنا بطريقه المعهوده ديالنا التقنيه باش اولا قبل ما نهضروا على تقنيا باش نتناسوا ذهنيا الاقصاء اللي اثر علينا سلبيا الجميع في مقابله الرجاء.
فحاولنا بطرقنا البيداغوجيه باش نرجعوا ثقه اللاعبين، نتناساو المقابله الاخيره ديال كاس العرش ونركزوا على البطوله، باسكو بالنسبه للاعبين ان هذه فرصه باش نقربوا اكثر من المتصدر هو اكادير اللي فاز مؤخرا، ومازال لنا المقابلتين، دونك عندنا توت لي شونس باش نبقاو نصارعوا على الصداره. فالحمد لله دخلنا بطريقه ديالنا المعهوده، هو طريقه هجوميه. كما طلبت من اللاعبين ما ندخلوش متخوفين او نحترموا اكثر الخصم او نحتقروه، فنلعبوا معاه مقابله كيف كنلعبوا حنا اللي غندو امبوزي نوتر جو نوتر فون جو. الحمد لله سا مارشي، اون ماركي بلو بيت كي نزا ليبيغي. بالطبع بقينا مامنين بحظوظنا الهجوميه، ما شفنا الاصابه الثانيه في الشوط الثاني نفس الشيء، طلبت من اللاعب عدم التراجع، ولكن غيرنا طريقه اللعب، لعبنا الاطراف، ضيعنا الفرص، ولكن الاصابه الثالثه امنتنا بالطبع الانتصار، وهذا غير ردنا كلنا الثقه لان كنا فقدناها في اخر مقابله. والحمد لله نظريا الانتاج اللي كاينه، فالفريق الجديد غيبقى دائما حاضر امام الصداره، ونصارعوا الى اخر مقابله ان شاء الله جميع حدودنا مع الفرق اللي معروفه، الفرق اللي كتلعب ادوار طلائعيه.